بعض الناس الذين لم أقترب منهم كثيرا أسعدوني بهذه اللمسات الصغيرة الحانية. بطاقة صادقة في مناسبة، كلمة عابرة في الطريق، نظرة عرفان لا ثمن لها، كلمة تقدير بلا غرض أو هوى. هذه الأشياء الصغيرة التي تشعر بها دون ترتيب أو إعداد أو مقدمات تحمل لنا بعض الجوانب الخفية التي نشعر بها أكثر مما نراها. قد تعيش مع إنسان سنوات طويلة وتنتظر منه كلمة جميلة، وحين تسمعها من إنسان آخر تتمنى لو جاءت من هذا الشخص الذي عشت معه. وفي بعض المناسبات تنتظر صوت إنسان وتتدفق عليك أصوات من كل نوع، ولكن الصوت الذي تنتظره لا يجيء، وتتمنى لو سمعت هذا الصوت وأغلقت التليفون ورحت في نوم عميق. والشيء الغريب أن تتمنى شيئاً مع شخص تحبه، ويبقى هذا الحلم في دائرة المستحيل، ثم تراه بين يديك مع شخص آخر، وهنا تكون مفاجآت الأقدار. تعطينا أحياناً ما لا نريد، وتسلبنا ما كنا نريد.